Il faut que نروح نجيبوها انا وياك. بصح ما عندناش من بعد دراهم. تعيط لهم عباك رايحين يخدموا على العلام. خلصهم، وكلهم. On a même pas les moyens, tu vois. كيما بدينا في 2009. Non، بصح خلاص تمرميد، انا كرهت شوية تمرميد، خلاص دوكا حابة نبدل. حابة. Ça va? Oui. Merci. T'inquiète pas, tu vas la monter cette pièce. Ouais. Je vais la monter, Inch'Allah. ندير كلش باش نطلعها. Je te le jure. Ça va? Ouais, très bien. T'es sûr? Je suis très content qu'elle ait aidé. اخرج مبروك، اخرج اخرج vite. شنو هذا؟ هذا وشنو؟ ها؟ C'est la 13e fois وحنا نعاودو فيها. ديرها لي بالعاني، هذه بوسه ماشي دنيا كبيرة. حفيظة. وشنو؟ بشوية. Voilà voilà des manières. وشنو؟ نقول لك الصح الصح، هاد la scène مانيش حاس بيها. كيف ما راكش حاس بيها؟ ما رانيش حاس بيها، على بالك بلي fiancée وما رانيش قادر نخدم هادشي. Fiancée alors la première fois كي عطيت لك تقرا سيناريو ماشي كان عاجبك الحال وقلت لي راني قابل. خلاص راني Tu es un acteur. لا لا، ممثل ممثل مثل normal. وانت راكي قاعدة دوكا 10 سنين مع هاد la caméra. À cause de toi خويا، انت اللي درت لي هكذا، قاعدة غير نعاودو. قلت لك c'est la 13e fois. او بوسها يا رب، عمرك ما بست في حياتك. ها؟ C'est ma vie privée هادي، ما تدخليش روحك فيها. C'est la meilleure. Bon نقول لك حاجة، soit تخدم soit تخرج، d'accord؟ ما تزيدش تطلع لي شوية زبل parce que je suis pas normale. وزيد تانيك هادي جاية من فرنسا وما على باليش انا، حبيت تحط لسانها في فمي. Bien sûr, elle fait de la comédie. حنا واش رانا نديرو هنا؟ نلعبو. هاي تخدم، هاي خالص عليها. خلاص حفيظة. نقول لك صح صح، نقول لك صح، انا ما نعاودش نخدم هاد la scène. مانيش قادر، مانيش قادر نعاود نخدم هاد la scène. علاش ماكش قادر؟ مانيش قادر، مانيش حاس بها. خلاص ماكش قادر صح، معليش معليش، ما رانيش حاس بها. رايك الشخصي. خويا خويا سينينا مع اونجاجينا معاك، ما ديرناش هكا. مع la fiancée تاعك شنو دير؟ ها بيناتنا. قادر روحك شبيك، واش la fiancée ديالك؟ ايه قادر روحك، انا مع la fiancée ديالك شحال داير؟ اخرج اصاحبي. راني خارج. خلاص ما تقلقش، خلاص بالعقل، راكم مقلقين. خلاص خلاص، خليه يروح خليه يروح خليه يروح. انا رايح. انت رخيص وطحان. انا رخيص وطحان. انا رخيص وقادر نروح. حفيظة بنتي بنتي حفيظة. زعما réalisatrice دوكا روح حوسي كاش واحد اخر يخدم لك. خلاص c'est pas à l'aise باش خلاص. حفيظة non non، شوف ما تكلمونيش، ما تكلمونيش، جيبوا لي واحد اخر، حوستوه خلاص. Vous travaillez avec moi, جيبوا لي واحد اخر. Non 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 non, ne touchez pas, lâchez-moi, lâchez-moi. Il ose lever la voix sur moi.